هذا ترى المكسر هذا اصفى من اللي فوق. زين شلون يشتغل؟ كيف شلون يشتغل؟ في من ورا زر. شغال، بس وين الصوت؟ ليش صوت ما في؟ شغال شغال شغال. عادي يعني. لحظة. شبيك شبيك؟ ها؟ ما بعرف يا زلمة، غص قلبي، ما اقدر امثل، ما بعرف، بقدر اعمل حركة. والله ما قدران اتحرك يعني. بدك تحكي، بدك تطلع صوت وتعمل صوت الغباء، وبدك تجذبها وتضحك وتتهبل، ما بنفسي اتهبل يعني. ايش باش نعمل تراب؟ ليش باش نعمل؟ اعطيني حل. ما في اعمل له، ما بيتمرن عليه، بكره فوت برتجل وبرتجل، فوت بتهبل مرة واحدة وخلص، ما رح اقعد اتمرن عليه على الهبل. لا حول ولا قوة إلا بالله. خدعتني ضحكته وخانتني دمعته، خدعتني ضحكته وخانتني دمعته. وين الكلب؟ نايم؟ والله كنت شعر قبل النهارده إن العيون تعرف تخون بالشكل ده، ولا كنت أصدق قبل النهارده إن الحنان يقدر يكون بالشكل ده. كنت شعرك قبل النهارده إن العيون. كانت المشاعر ظلت مع لارا؟ مع لارا. جبار جبار. شو الورقة اللي بجيبتك؟ ورا في السويت ورا بجيبتك ورا. جبار جبار في رقته جبار جبار. شنو هي القلق؟ اللعبة؟ اللعبة؟ زين مو ضروري تسويها انت. ما بعرف. ممكن ما ضبطت معي بديش متوتر خايف شكلي شيء اكيد. طيب شو بكمل مشهدكم؟ شو الكمالة تبع المشهد طبعا؟ أنا بدنا نحكي ندخل بالكلب ونحكي مع صاحبتي ونقول له بحبك وبهديلك الكلب هذا أحلى هدية، وهو يدخل يضحك عليا. يعني ندور نغزر لجنة الحكم عملوا هكا، لي هبل هذا تك. ايش بيك هبلت ولا بعقلك؟ يقول لي الظاهر انت اللي هبلت. بتكلم.